عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توجور معكم كوكي كوافير اي استيتيك. الدرس تاع اليوم واش هو تحتاجوه بالبزاف يعني في حياتكم اليوميه ولا في الدومين تاع التجميل او يعني اللي يكونوا دي ماكيوز يخدموا به. واش هو؟ راح نعطيكم الطريقه كيف تخدموا فيكساتور مثبت المكياج، ونعطيكم الاستعمالات تاع هذا المثبت، يعني كيفاه تثبتوا به وكيفاه فاش تستعملوه. يعني عنده عده استعمالات وتحتاجوه بالبزاف. يعني بغيتي تكوني حلاقه او غير حلاقه دائما تصيبيه. دونك واش هما المكونات اللي نحتاجوهم؟ انا جبت هنايا قرعه هكا بخاخه يعني فارغه كما راكم تشوفوا. هذه ديجا كتاع فيكساتور قديمه كانت عندي، يعني تباعوا هذه القارورات يعني البخاخات. تحتاجوا ماء ورد، تحتاجوا ماء مقطر، يعني من الاحسن يكون ماء مقطر للشيرات، ماشي يكون ماء حنفيه، يعني مقطر وقيسينو. طبخوا نتوما الماء، حكموا الماء، طبخوه مليح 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 مده يعني باين لكم ماء مقطر ونظيف، وخلوه يبرد ومن بعد استعملوه. ونستعملوا الجليسيرين او زيت الجليسيرين، هذا جليسيرين نباتي. دونك هذه بالنسبه للمكونات. هذا الطلق حطيته غير زياده وخلاص. شنو راح ندير البنات؟ شوفوا واش راح ندير. راح نحكم قاروره هذه كما راكم تشوفوا، وندير الماء، ندير نص القاروره نعمرها بداك الماء المقطر، يعني ندير نصف كميه ماء، يعني راني نشوف باسكو القاروره سوداء. نصف قاروره ماء كما راكم تشوفوا مقطر، ونصف ماء ورد. داكوغ لي في. دونك كما راكم تشوفوا يعني ولازم تكونوا حذرات كما راكم تشوفوا. نزيد يعني بيكون هناك تساوي صافا كما هكا. هذه بالنسبه للماء ورد كما راكم تشوفوا لي في. شا راح ندير دروك؟ كاينه حاجه البنات، تبغوا تخدموا زوج تبغوا تخدموا واحده اللي عندها كما نقولوا البشره تاعها لابو غراس يعني دهنيه وتزيت بزاف. شا تروحوا ديروا ثلث او ربع قطرات من الجليسيرين فقط. وإلا كانت عندك لابو تاعك ناشفه تروحي ديري 6 قطرات من زيت الجليسيرين، يعني سينو ديري ربعه استعمليه يعني كلتا النوعين تاع البشره. يعني من الاحسن يعني في الشتاء، الا خدمتوه في الشتاء مع الشتاء شتو عندنا البرد الجليد يعني لابو تنشف، يعني ديروا حتى ل5 قطرات نورمال ما عليكم والو، يعني يرطب لكم. دونك انا شنو راح ندير؟ شوفوا البنات، يعني انا هنا قطرات تاعي صغيره. دونك هذا حده شنو راح ندير؟ ها هو ليكم كيما راكم تشوفوا. تخلطوه يعني ديجا زيت الجليسيرين يذوب في الماء كيما راكم تشوفوا لي في. دونك ها هو ليكم اصبح واجد. دونك البنات هنايا تقدروا تزيدوا كاينه حاجه واحده اخرى، يعني اللي تبغي تزيدها مليح لها بالذات لا كتستعملها الروحه. راكم تشوفوا لي كابسول هذوك تاع الفيتامين او اللي يجوا شفافين يعني ترانسبارونت تجي لا كابسول، راهم يتباعوا، تقدروا تشروها وتحلوها وتفرغوها هنايا في هذا البلاره او القاروره تاع ماء الورد. مليحه لا فيتامين او بالذات يعني للبشره، توحد لون البشره، يعني عندها فوائد عظيمه. يعني كل وحده حره دير واش حبت. هذه بالنسبه لطريقه صنع الفيكساتور او مثبت المكياج. دونك نقول لكم فاش تستعملوه شيرات. دونك دروك نحكي لكم على الاستعمالات تاعو البنات. هو ديجا يعطي كيما نقولوا حنايا يعطي نضاره للبشره وحيويه للوجه، يعني ويعني ويفيكسي لو ماكياج، يعني يبقى لنا لو ماكياج مده اطول. يعني تقدروا تخدموا قرعه كيما هكا وتردوها في لي صاك تاعكم، وبالذات مليح يعني كي تكون الشمس ثاني في الصيف لي بغيولي غيتو. ديجا ماء الورد والزيت الورد يعني معروف انه يفتح البشره ويبيضها وينحي لي بغيولور، يعني ينحي دوك الحرقات تاع الشمس. ايضا ثاني الاستعمالات تاعو البنات، خاطر شفتوا شعورنا يتخبلوا شعرك يحصل فيه شعره، رشي شويه على الشعره وسلكيها، يعني تسلك لك بطريقه يعني جد سهله وما تخافيش. ايضا للماسكارا، مرات نشرو ماسكارا ونخدموا بها تنشف تيبس. كي تنشف لك الماسكارا يعني زيدي لها وما تخافيش، اللي احنا نقولوا لها عندنا في الجزائر الغسيل. كي ينشف لك الغسيل زيدي لها وخلطي، يعني ديري يعني تجربي بالبخه بالزوج بثلاثه، يعني حتى اللي تحسي كما نقولوا لا تكستور يعني القوام تاعه مليح.
دونك كاين ثاني دي كريون، دي فوا الكريونات البنات هادو كيما نقولوا حنا قلم، شوف تعيو في راسو ما يتراسوش، شنو تروحوا ديروا تبخوا يعني على الكريون دقيقه. شوفوا البنات، ها شوفوا يولي حتى الكحل والجل ايلاينر. شوفوا لي في، جيسبر راكم تشوفوا يعطيكم شغل كيما نقولوا حنا تركيز اكثر، يعني لون غامق اكثر، يعني كاع في لي كريون، كاع في الكريونات او في القلم الكحلي ولا مش كيف يقولوا له في العالم العربي. ايضا تقدروا تستعملوه، يعني كاين واحد لي بواط هكا صغار يجوا تاع الجيل ايلاينر، تاع بودره الحواجب، تاع كامل هذوك تقدروا ديروهم وتزيدوا. بصح البنات كاين اللي ينشف لهم تروحوا تزيدوا ديريكت في كيما نقولوا في العلبه، ما تزيدوش. ديروا من الاحسن انا بور ما ديروا في البانسو اللي بتخدموا به، يعني في الفرشات ترشوا فيها، ومور اللي ترشوا فيها تروحوا ترفدوا. وبالذات اللي عندهم لي باليت البنات، كاين اللي عندهم لي باليت لي بيغمون تاعهم ما يشدوش، لي بيغمون تاعهم ماشي شابين، هذه لي بيغمون تاعها شابين. شوفوا يعني بمجرد اني رفدت بصبعي شوفوا يعني لي بيغمون الصبغيات شوفوا كي شابين. كاين اللي لي بيغمون تاعهم ماشي شابين. انا نقول لكم شيرات ديروا، روحوا رشوا البانسو على سبيل المثال، نعطيكم ها ترشوا البانسو وتروحوا ترفدوا. نعطيكم على سبيل المثال هنايا نيكيد راكم تشوفوا في هذا الباليت، ما تروحوش ترشوا ديريكت هنا يخسروا لكم البنات، مع افورس ترشوا تشمخوه يبس يولي لكم حطبه. تروحوا ترشوا في الفرشات تحكموا على سبيل المثال اللون هذا ولا نروحوا لهذا لي غيزي. شوفوا يعطيكم ديجا اللون غامق والتركيز كبير. شوفوا راكم تشوفوا يدي ماهيش تبان، هذا وين راني نشوف باللي راه تبان يدي. شوفوا يعطيكم تركيز جد عالي. دونك هذه بالنسبه حتى لابودغ تاع الحواجب، ماشي غير لي باليت وماشي غير لي فارابوبيير، يعني اي حاجه تكون شغل يابسه ولا نشفت ديروا في البانسو، وما ديروش نقول لكم في العلبه تاع المنتوج باسكو يزيد يبس لكم ويخسر لكم. يعني هنا شغل نتوما ترطبوا وترفدوا، وبالذات اللي عندهم لي باليت تاعهم ما يرفدوش الالوان غايه، يعني يزيد يعاونكم المثبت ويفيكسيكم بطريقه يعني رهيبه. دونك هذه ثاني شغل يعني طريقه يعني كيفاش تستعملوا المثبت اكثر وفاش تحتاجوه. ثاني كيكون لو ايلاينر ناشف ولا عندكم لو جيل ايلاينر، شوفوا باغ اكزومبل راكم طراسيتو ايلاينر وعوجتوه، تروحوا ديروا لي في، تروحوا تحكموا كوطون تيج كيما راكم تشوفوا هكا، رشوا في الكوطون تيج يعني تكوريجوا به، بالذات اللي ما يطراسوا الايلاينر عوج، الايلاينر بزاف اللي يطراسوه عوج. ديروا تروحوا تنحوا كيما هكا يطراسي لكم ينقي لكم، ها شوف طراسوا به تنقوا به داكوغ. هذه بالنسبه للايلاينر، يعني كي يكون ناشف ولا كي تبغوا تنقوا به الايلاينر. يعني نزيد نوريكم اكثر، يعني هنا مش ماكياج غايه مي دروك صافا. شوفوا تبغوا كاع تمحوا به ماشي مشكل. دونك ولا يكون عندكم ان بانسو سبيسيال يعني تبغوا تنقوا به اخدموا به ماشي مشكل. ايضا البنات نستعملوه كمزيل للمكياج، خطرات يعني تروحي عند خالتك تباتي تكوني خاطره ما تكونيش رافده لو لي دي ماكيون تاعك، ما تصيبيش الصابون يديرونجيك المكياج، ديري في قطنه كيما راكي تشوفي. وتوجور البنات خضوه يعني هكا خلطوه قبل ما تديروه على الزبونه ولا على وجهكم. شوفوا تستعملوه كدي ماكيون، شوفوا ينحي كلش ما يخلي والو. شوفوا لي في او ميم طون يرطب ما عندوش اثار جانبيه يعني مرطب. شوفوا لي في ينقي علامه. شو الاستعمالات تاعه البنات يعني روعه. دونك نزيد نفهمكم، يعني ديجا ماء الورد يعني معروف انه ينحي هذوك لي زانفلاماسيون، يعني هذاك الحب هذوك البثور يعني الحبوب اللي نوضلنا، ينقص من تهيج البشره، يعني يعطيها حيويه يعطيها نضاره يعني بطريقه رهيبه ما نحكي لكمش. وتولي لابو تاعكم بالك شتو كي ديروه حتى في النيطواياج دو بو تستعملوه يعطيكم انتعاش. كاين اللي يديروه في الليل يغسلوا وجوههم ويديروه قبل ما يرقدوا. دونك ان شاء الله يكون عجبكم الدرس تاع اليوم واستفدتوا منه يعني. وهذه هي يعني الطريقه تاع الفيكساتور يعني كاع في لو موند كيف يخدموا المواد اللي يتكون منها لو فيكساتور. هذه هي لي في نقول لكم اللي عجبها الدرس ولا الموضوع دير لي جيم يعني فضلا وليس امرا،
وشكرا لكم لي في يعني اللي راكم ناشطات، ويعني شكرا على الدعم نتاعكم المعنوي ولا بالبارطاج ولا ميرسي بوكو بالدعاوي. شكرا لكم على الكلام الحلو اللي كيفكم. دونك شنو نقول لكم، تهلاو لي في رواحكم، والدرس القادم ان شاء الله شاك فوا نجيب لكم فكره تستفادوا منها، يعني مليحه لكم في جيبكم ومليحه لكم في خدمتكم. توجور ما نخرجوش على الكوتي تاع لا كوافور اي لي ستيتيك. تهلاو لي في رواحكم. السلام عليكم.